عليكم، نتمنىكم كاملين تكونوا بخير وبسلام. البنات، جيتكم بنهار جديد وفيديو جديد و solde جديد البنات، خطير. البوتيك ديال بيت الكشخه سناء اللي جا شارع محمد الخامس، تمارا البنات، حدا la CNSS. مرحبا بكم. بوتيك بيت الكشخه سناء اللي داير لكم ال solde ديال الشيله ديال الكشخه بهذا ال week-end. شوفوا البنات، شوفوا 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 العباية هذه راه ما خداتش حقها صراحه. هانتوما شوفوا شوفوا العباية كي تعطي، فيها واحد القصة من هنايا غزاله. خلي ال client يشوف شنو اللي بغا. وهانتوما البنات عاوتاني على الشال اللوين غزال، حمقني هاد اللوين le mauve. البنات، شوفوا كي تيجي، شوفوا ال design اللي فيه، شوفوا هكا، شوفوا ال design اللي كاين هنايا، تيجي صراحة زويون. وهذا راه فيه اللوينات البنات، اغتنموا الفرصة في ال solde باللوينات ديالو. كاين فيه ال turquoise، كاين، انا غنوريكم، غنديرو غتشوفوا كيفاش تيجي. بغيتكم تعرفوا كل لون وكل شكيل بال détail ديالو. شوفوا كي تيجي، هانت غير عباية كحلة هكا اللي شيك وصراحة simple هكا، زائد هاد الشاله ديال الكشخه. شوفوا شوفوا شوفوا، روعه صراحه. 180 درهم، حاجة غزاله. وهانتوما البنات راه الشال ديال الكشخه ديال دبي ب 180 درهم. خليكم معايا في اللون الاخر وشوفوا كيف يعطي. وشوفوا البنات ال turquoise كي تيعطي غزال. كي جاك ايمان؟ غزال كيحمق، غزال روعه. عرفتي اللي درتو ايمان؟ قالت لي top top. زوين بزاف. زوين. البنات، شوفوا هانتوما، انا تنبغيكم تعرفوا على الشال عن قرب باش اللي غت commander عن بعيد تكون عارفه كيفاش داير وتكون هكا متيقنه من ال qualité ديالو، لان الكشخه راه معروفة. عاد زائد اللوين قطع على قول الله. هانتوما البنات هاد اللوين nude زويون. سمحوا لينا واخا الصداع كاين في الشارع وهذا كاين، راه تنصور. جاك غزال اختي سناء، كيحمق. وهاد اللوين انيق. انيق، كيمشي مع كلشي. Nude هذا البنات، شوف تيجي هانتوما. وكبير تبارك الله ما شاء الله. عرفتي راه تقدري تدوري حتى جوج المرات. يلا كي طلقت ال solde، ما نقولش لك بدا ولا بدا ال solde، بداو اللوينات تيمشيو البنات، سارعوا والله. يلا كي طلقت ال solde في الانستغرام والناس جاو، حيت اصلا l'écran ديالها راه زوينة. شوفوا هانتوما، غنقربكم l'écran، راه تتجبد وتترجع، ما تخافوش منها. وهاد les strass راه ما تيطيروش على ضمانتي البنات. راه la qualité، راه الكشخه غنية عن التعريف، ما نحتاجش نوريكم انا ولا نقول. واللوين غزال. خطير. تيهبل، خطير خطير خطير. انا عجبني شخصيا، عجبني والله، زوين. زوين زوين. كيمشي مع كلشي، ما كتبقايش والله جاو دابا واحد ال client ات ما شاء الله عليهم، تحية من هنا، راه غيكونوا غيسمعوني ان شاء الله. كاينه الاخت ديالهم فاس وقالت لهم انا متتبعه ديال بيت الكشخه سناء، ديوني عندها، وجاو ما شاء الله عليهم، تحية ليهم. وتنتمنى يكونوا عجبناهم، عجبهم المحل وعجباتهم سلعتنا. هانتوما البنات، والله الا شي حاجة راقية. يلا خلينا. خطير هذا، لا نقاش فيه، هذا شي حاجة واعرة ما يمكنش. Bleu marine هذا البنات، لوين خطير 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 بزاف، تلبس مع الجين يجي رائع ويجي راقي. حبسي la vidéo. وهانتوما البنات، كل مرة تنقطعوا عليكم la vidéo، سمحوا لينا، تدخلوا ال client، يعني ما يمكنش نصور لكم client. هانتوما البنات، والله زعما لون تينسك في لون، ياك ايمان؟ والله الا غزالين. انا شخصيا زعما ما نهضرش في شي حاجة اللي اللي درتو تتقولي هذا هذا هذا. هذا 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 هذا. ولكن شوفوا هانتوما. كتحيري كتحيري. كتحيري يعني صراحة. البنات العباية، ما تنساوش ليا العبايات البنات، العباية زويونه، قربي لهم ال design ديالها. هذا عرفتي راه الناس ديال العمرة جاو والله الا خداو. تتجي كلوش العباية من التحت. زويون. يلا خليكم معايا. وهانتوما البنات، شوفوا الشال دونتيلا البنات ديال الكشخه، شوفوا كي تيعطي ولوينات رائع. ما شاء الله غزال كيحمق. وكبير تبارك الله. لا لا زوين، و l'écran ديالو غزاله، les strass ديالو غزاله. وال solde بنات 180 درهم شال. شوفوا كي تيجي، وتيجي هماوي وانيق وتيجي زويون. شوفوا البنات فيه لوينات، خليكم معايا غتشوفوا لويناتو. ها هو ال gris ديالو حتى هو. ها انتم البنات شوفوا ال gris، شوفوا كي تيعطي. ها انتم ها الدونتيل ديالو ها هو. زويون و la qualité البنات. ها انتم la qualité في الشال. كاين هاد اللوين فيه، خليك معايا، كاين هاد اللوين. ها انتم شوفوا شوفوا شوفوا، هذا تا هو، هذا nude، هذا الباج هذا. عرفتي اللوينات تبارك الله كيحيروا. كاينين اللوينات كاينين. اللي بغات شي حاجة تواصل معايا. مرحبا. هذا اللون ما وريتوش لكم، هذا خطير. السلام عليكم. هذا زوين. عليكم السلام. وهانتم هاد اللوين عجبني. ما شاء الله، جاك غزاله سناء. عجبني وانا نقول والله حتى نديرو لكم باش تشوفوه عن قرب. شوفوا البنات، شوفوا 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 كي تيعطي زوين، واعر واعر. المهم راه كاع اللوينات اللي فيهم صراحة زويون، غير ماريهم مع داكشي اللي بغيتو ومرحبا. راه كيف ما قلت لكم solde 180 درهم هاد ال week-end البنات. شوفوا كاينين كاع اللوينات، اللي بغات شي حاجة تسكريني وراه تنديرو التوصيل في جميع المدن اللي. وها انتم البنات، هذا عاوتاني هذا شكل اخر بحال كيحل اللي بديت به الفيديو، بحال كحل. شوفوا ها انتم تيجي بحال membrane محفره وهي غا lycra البنات، lycra ديالو زويونه حتى اللوين صراحة هناوي. واللون الابيض راه شريفه البنات، راكم عارفين تيجي مع كاع السميمره البيضاء، تيجي كاع مع الناس ديال العمره. ها هو اللوين غزال وتبارك الله، وتجي هماويه وتجي انيقه بالكشخه. هانتوما العرايسات كذلك حتى هما يلبسوا بيض، علاش لا؟ ايوا تمتعوا من عند بيت الكشخه بالبرومو 180 درهم. شوفوا البيض انا حمقني تا هو زويون. هانتوما شوفوا ال détail اللي فيه، شوفوا انا تنقربكم عن قرب. شوفوا هاد les strass البنات ما تخافوش منهم، هاد les strass شوفوا ها انتم راه 3D تيبان لك فيهم اللوينات كثارين، راه ال vrai البنات ماشي ديك les strass اللي تيطيروا، راه جاجيين شي حاجة زوينه. انا عجبني شهاني في شي عمره. ان شاء الله يا ان ربي. شاء الله يا إن شاء ربي. الله. يا ربي امين. شوفوا البنات تيحمق تيحمق. انا نوريكم اللوين ديالو الاخر انا غنديرو، خليكم معايا. وهانتوما البنات عاوتاني هذا واحد اللوين بصراحة انا ما عرفتش اللون ديالو، موف بارد، rose bébé بارد، لوينو uni صراحه، لوينو بشكل لوينو هكا هماوي. انا والله ما عرفت لونه. ها انتم البنات اللي عرفت لونه تكتب لي في les commentaires البنات اللون ديالو. لونه بارد. ما عرفناش اللون. زويون وما هو ماشي بيض وماشي rose bébé وماشي موف، واحد اللوين اللي خطير. ما عرفت شنو هو. صعيب تلقاه صراحه، لوينو خطير. ماشي بيض ماشي. لا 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 لا، لوينو زويون وال design اللي فيه. شوفوا حتى هذاك ال design اللي في الشال، شوفوا عن قرب. شوفوا هانت حيتاش كاينه lycra simple وكاين هاد lycra اللي تتكون هكا بحال قلتي محفره ولكن راه تتجي غزاله، تتجي زويونه. ما تنساوش ليا راه كاينين الشيلان الاخرين عاوتاني ديال الكشخه تا هما، راه مبقاش فيهم بزاف البنات، سارعوا راه بقات فيهم واحد الكمية قليله. شوفوا كي تتعطي، انا تيحمقني الشال ومن عشاق الشال ديال الكشخه، داكشي علاش درتو. شوفوا شوفوا الهمه ياك. غزال كيحمق. الكشخه المكشوخه البنات، سارعوا البرومو ديال 180 درهم البنات في هذا ال week-end، راه ما غيبقاوش. انا عارفه ومتيقنه كليانات ديالي الصاحبات ديالي انهم غيساليو ليا، لان راه غير طلقت غير story والله جاو الناس وبداو تياخذوا فيهم، حيت باغي الناس تيحمقوا على شي حاجة سميتها برومو. واخا تعرفي غير واحد الثمن رمزي ولكن تيتسمى برومو. وحتى حنايا علاش لا ما نتهلاوش الصراحة في الزبائن ديالنا، في الصاحبات ديالنا، راه تنوليو الحمد لله عائلة وحده وصديقات. الناس الحمد لله ملي تيدخلوا عندك المحل تيقول لك احنا تنحبوك لله، حنا بغينا وجهك، حنا بغيناك انت. الحمد لله هذا كله من فضل الله سبحانه وتعالى. وما تنساونيش البنات ب les likes، دعموني البنات بال partage، les commentaires، وما تنساش اللي جديد يتابونا ويدق الجرس. يلا البنات خليتكم على خير.